ዜና መጽሔት سلام تعنا حبلنا كبرات سمعتي 104 راديو اف ام مقاله علتاو زينا مصيحته فليمنا يلنا ناخذ كتاتلو بخبرنا عدم زيناتات مصيحت زعلت حصرتي زيناتات وصاي صبصبات بيزنس صبصبات سبورتن زطقللين زيناتات مصيحت زعلت نقربلكم كيدان غرماي بينيام هايلايت بمراي تكنيشال دما لولا اورانا حبيرناكم كنصنحنا فلما قندي ارست زينا ما انت هلاونا دحنة حزب تقراي كولو أكلاو موقدات زبطحوم تقادلتن محكام بفولي تخراتي سارح مهلاو كوميشن عربانياتات تقراي أفليتو ممحدار كتما مغلام أب أزيوات أقام خناتات كوينو حتى من بري سالساي زورستو ودرا محبراتن كالوتن مملاس أفرتعو يسرح كمزلو حلافي بيت عفت الطعامان محداران مريت كتما مغلا أي تزرقو تولد برهان قليصم كفلت ماي بديجيتالن أب بانكتات مخفال مجمارو سنة كوانت خونه أب منغو زاقات محلف زلاف أز أقام خويننا لكولو قال نبرتي كتما مغلا قليصم منستر قديات وصاي إيران أب تيران مسلو باكستان بمرخب مس أمريكا ذكر زلو كينات المقراص أب زعلم وطن سلام كم سزراربه منقستاو مع خنات زينات هاجر حبيران كبراته سمعتنا فلماغن حصرت زيناتات كنقدم طنقتاته زتا كبابينا بمنصار زتامامن سلام اندحنتن كنرغاغصينا كبلو مناسي كفله كتم حدنت غليصم اتوم مناسي ممحدارن بيت صحفت بوليسن توردا اب زدالو مدرخ صتا حبراو زتا ساليطم أبا كتما مقالة كفلة كتما حدنت مناسي سلام اندحنتن كبابي إن مرقاز أبا قدنا أكلات زتا تسلفو بعلونا معسال سلام كون زعلمة كابا حموشت أبيتات اتا كفلة كتما استوصاصو 450 مناسي ترخب له مدرخ زتا 14 كومبات غلتشحن 10 عامة مرات تساليتو كم مبرهي أزازي بوليس كفلة كتم حدنت مكتل إنسبكترات تالتي غرمدهن زو على سلام من اسي وانين تصتا وانين كلنيو بفلاي دما من اسي مخانو ترديو اف زوريا مسفان سلام دحنتن كبابيو جمير وزنبر منقصاص كطنهرن تساتفو كحيلن ملعالن مفتارن يلوم حلف منقصاص اكلات صتان من اسي تكفله كتما اديبو ابا ازازي بوليس تكفله كتما كاب زقربو صبصاب تبغيسو بتساتفت استلعلو حتتاتن ملاش زحبو وانا محدار كفله كتما حدنت ايت هايلاي ولد سلاسه بقدام كفله كتما نبا ارعينا تزامصو تجمير زنبر نطف تساتفو مناسي ابزت تادق ماي تلعلو زرا زلو جمرات اب مكلخل رويترا كصاوت صويام ساتفتي تمرح زنبرو مناسيون أبا مرقات سلام كوابيهم سوانا كينهم كم زنقصاصون أو قلنيا كالات التاربيبهم زقورو وساتفو كم زحيلون قليصهم كبل كابا كوميشن بوليس تقرايد رخونا يحبريتا أم ملاخيتهم أبا كفلا كتماكحة وعلى سلام زتان كم زتسالته تحبيرو ناز مدرخ زخفتو أم حراري كفلا كتماكحة أيتا أبرهان قس كم زفلوون سلام دحنتن اتي كفلا كتما نازح شبركين من السجار الزخل ببركيت أبيا كشتاتن ببلوكن بركس زفلوه دزاوي مدرخات كم زتسالتو أزخاخيرهم از مدرخ دما مغزلتان مزازمن اتم استسالتو مدرخات كم زخانه بمقلاص حزبي سلام دحنتن نموحس أبا قدنا أكلات زتاقوينو كسرح سويعم صبصبات شعات ورحي زقربو أزازي بوليس كفلا كتماكحة كوماندر دستارقاو بقدوم أبيز حلفو تشعات ورح استسرحو سرحتي قمقيمام كفلا كتمانا نابيز نبرتو نور صابتان مملاز زخليلهم دحرو كينات زقاتم زلو استفلالي قبنات بفلاي زور حشاش زور دق سباتن أصوارن دقات سرقتاتن كالوت كاب من جمن مدراغز توادد سرح كم زد ليدما قاليصهم أبا تشعات ورح زنبرت أبصافات ماخناتات سطا بركات زبالون هيمونتون من قستوان بعلات بسلام كحلف كيلي كبلو وسيخون قليصهم أبتز قربة زبصاب مسارات بمقوار كابت مدرخ استلعلو حتتاتن ريتتاتن دما بزملكة ملاش تواهي باللي كبل حبريتان ركبن كفلة كتماكحة سبسيبو تكال لمعتن ترادون قرنت بيت كريستيان إثيوبيا أب 4 كلتن أبيات تمرتي وردا 7 درتا بروجكت أكاتات سريت تمرتي علاو غيرو
بمتحبار تكال لمعتن تراد أن جنة بيت كريستيان إثيوبيا فيدا إنترناشنال زتبع تكال علو أبي زخنة بروجكتي أكتات صريت تمرتي أبي قلولاون عنوة نزر كوا أبيات تمرتي تربحت كم زجبر أبومبر بورد جنة بيت كريستيان إثيوبيا أيت برهان كبده قليصهم توكالي فيدا انترناشنال فيزا ماتو أبا تقرأي صريت تمرت المرقات أبا زقبر صاري تكالهم زكالو كله كم زحجز زار رقاقيصهم أبت علاو بروجكت استرخبو مكتل حلافي بيرو تمرت تقراي ممهر جمال بشر بسنك كينات أبي أبيات تمرتي نزقات معنوت داغمن محوي تكالي لمعاتن ترادو أن جنة بيت كريستيان إثيوبيا فيدا انترناشنال أبي زقورو نتفتات بيرو محجاز كم زخون الرقاقيصهم أبي وردا سب عندرتا كابزلوا 85 أبيات تمرتي 35 قدامي بركن شوعت كلاي بركن أبيات تمرتي بتي بروجكت ربحتي كم زخونن أبي مرقات ريت تمرتن دما حجازي كم زخونن زقلت دما حلافي بيت صحفة تمرتي وردا ممهر زبرهان قبر ميكائيل يوم እቲ ፕሮጀክት ኣብ ውሽጢ 4 ዓመታት ዝትግበር ኮይኑ ንልዕሊ 30,000 ተምሃሮ ቀጥታ ተጠቀምቲ ከም ዝገብር ድማ ኣብቲ ዕላዊ ተገሊጹ ክብል ቴሌቪዥን ትግራይ ጸብጺቡ بوفيات سب هفتي ودابا محارسة نقد نبرتن كتم عدقرات تقواتيتو صنع هنسات من قد أسفالت سرحت من صافته جميروم بتكالي سور كونستراكشن كسراح وعلي تأثير له بأما خارنة يونيفرسيتي عدقرات السالق زلو بروجكتي ننوح زينا تقواتته بمصنحو حبر السبت دقاقا حتو ان اقرب اللود صنحة انتخن 14 قنبت خلت تشحن 10 شمتان عام تمرت كاب هوتيل وبيت نابن داجر كوستقيد من قدي بعلم صاف كم استجمره تقليسو بس من بريتوريا تتحيزو زنبرا ناي حوية داق منصة سراح بزي مفتصامو كمون استغلالية درجة زقلت مخبار واقع ندادي بروجكت العلاقة خقواتات كم زقبرو كانتبا كتم عدقرات اي تردا قبرك زيافير حبيروم يخون بر بحد قصناي حزب حتون مملاس بخال قص دما كابزن لعلم قصال مسارة المعاتة كتما بتعمي سلازقود من محدار كتما عدقرات مسوفيات سب هافتي ودا بحبر السب نقدي چامبر حزبن بمستاف نابتي تتحيزو اللزب تبت يحزو درجة من صاف كم زبقع قليصهم كابزيك أسئلو الموز أوركي زخيدن أمان قوزولا عبي مساقر يدلدلن سرح تتنهرو كم زغطل بمقلاز ملا حزبنا قالين الحارسو أقورنيت بمحدار عسيلو تيستجمر سرحتي كتعلل كله بسعيته واسعات سويعهم نيتي بروجكت لمعات كوميتي زغانو أيتا قرس لاسي برهي تسرح بستفلالي مهنيات الناتوقات توالي امسا كم لمعات كوميتي نقالين محدار تخاتما كخفلو زي كالي ناي كحسا جنزب لعل تعريف سلازولو ناي ندادي واغان جنزب بموزا نقالين حارسو كم زشفونو بمقلاز كتصالاي كابنداج ارقوس كساموز أورك إزالو هنس أدرما مليون خدا أفغاني محلار كتم عدقرات كوينام كم زغطلو قليصهم أبتك بسرحونا قادة بوغانم مخنيات مقوتات سرحت من قد أسفالت نبرتهم بأبار حمد ناتوالا شويت إقام منبارم حزقنا من صاف بمجمارو عبي بحتا كم زفتر لهم بيت صحفات كومينيكيشن كتم عدقرات حبيرو أبي وردا سحرتي زمن مهرت غلطشان 10 شمونتن 10 شعتن عم تمرات كاب حدا هكتار على 24 كنتان مهرتن مركب سرح كم زلو زفر قطوان وردان سحرتي حبيروم نازز تحبرا مدنفع كل ما دايماتوتنا نموحاسل لونا نندحنتنا نبزب المريح جرحو أمرار حوردا طابيان سبو ميان حرشا أبز ترخولو أبز تسالات مدرخ ذات يوم وانا محراري وردا سحرتي ما مركز رست عماي أبتي مدرخ ترخبهم كم زبلوه مفريانات مرتتا وردان مدنفع كابل علي سكاب تحتي تواريد خاي سرحي زليلهم كابت أصبعينات من نقاف قطرن ليتن بقزيلان منفه مسرح كم زاد اللي زقالت ممهر كيروس بتوسخون رديت زبل شموون بمرسع أبعار سمر كوسانات خرات كنقبر يقبع كبلو ملختم أما حلاليفهم حلافي بيت صحفة زفر قطوان مكتل وانا محداري وردا سحرتي ايتا برهان مصفن بوغنم نزلت المنمعوات ايدن قوانتن كوين كام سرح كم زدلن عقم عبي سلطناتات كم بوهابن حبيرهم كما قوان زدل توتات عبا مكفال كم زركمن كوين قنا مدوري قلطيف كابوانو عبا موساد مزنقعات كم زلو قليصم كما وردا كاف هكتار 31 نتوي شدشتا 9 هكتار ماريات العلي شوعات 130 كلتميتن 50 حدا مرتين مركب عليمو بعتو بيسرح كم زلو افليتهم أبي بيت صحفة زفر قطع متحابر كيد سراح زراعتن هورتيكالتشرن أيتا قرماي بلاي هون كم زقلزقو نزي تتحيزو زلو شوتن معوات التواتات بساينساو منقد بزقبا آمد قامن تقلع عقاب تسراحتي بقبو أبي مسرحن تخرت مقبار كم زاد الدما حابيروم بتوسخون زراعتنا باستفلالي بالع كيتقعو كيميكال بوانن باقوام بسوميا تحقيزو بمتقام كم زاد اللي أبريهم كبل ركب هزبي وردا سحرتي حابيروم
ሕብረተሰብ ጸጋታት ከባቢው በአግባቡ ብግዛብ ተጠቃሚ ንክኸውን ይስራሕ ከም ዘሎ ተሓቢሩ أزي استغلت بيت صحفات زفرقطوا وردا قولهم خدا مس كان P4R بروجكت بمتحبار أو حفاشاوي سرحتي تي بروجكت أمريكتو مس أمرار حنكيلاتاتن أو سالت مدرخيم ኣብቲ መድረኽ ተረኺቦም ቤት ጽሕፈት ዘፈርቁጣ ምስ ፕሮጀክት ካልም P4R ብምትሕባር ዝሰርሑ ዘሎ ስራሕቲ ኣመልኪቶም መብርህ ዝሃቡ ኣብ ቤት ጽሕፈት ዘፈርቁጣ መተሓባር ከይስራሕ ሕብረት ስራሕ ማሕበራት ኣይታ ኣምባቸው ግርማይ ከም ዝሓበርዎ እቲ ፕሮጀክት ኣብ 2016 ዓ.ም ኣብ 11 መፋሳት ሕብረት ስራሕ ማሕበራት ብምውዳብን ዘድሊ ረቓሕ ብምምላን ናብ ስራሕ ከም ዝኣተው ሓቢሮም أتي بروجكت بوانات أبا مرحت استرادك أنستيو أكل جداءات حبي زي ولهم الصناعات أرجعوا تخلط غيره كم صار حز حبروا أتوم التحبرين باستفلا لي زرات حبرة السب بلغ أحمد قد تلك أمن خون كان زخ على حبيرهم يوم ተሳተፍቲ እቲ መድረኽ ብወገኖም እቲ ፕሮጀክት ሕብረተሰብ ከባቢ ብምሕዋይ ተጠቃሚ ንክኸውን ዝስራሕ ዘሎ ስራሕቲ ብምናድ ሕብረተሰብ ኣግባቡ ክጥቀመሉ ይግባእ ኢሎም ክብል ሓበሬታን ረክብን ወረዳ ጉሎ መኸዳ ጸብጺቡ كبرات سمعتنا زينات متيت فنواميت نربعة نطلعت راديو في المولا مكتالهم تركبوا حزد ما بزرزرنا بزحزنا زينات كنس سقاقركم ما انتهى لون حنا تنهد بتقراي كبلو أكلوا مقراتي زوج حمت قالل تنمحكا وبفليت خراتي سرح مهلاو كوميشن هربنياتات تقراي فليتهم እዞም ኣብ ከቢድ ኣንዛን ስቃይን ዝርከቡ ጋኣት ተጋደልቲ ብእዋኑ ጉቡእ ግልጋሎት ንክረኽቡ ድማ ኩሉ ክፋል ሕብረተሰብ እጃሙ ከውፊ እቲ ኮሚሽን ጻውዒት ተቕሪብሎ ፊልመን በየነ ተወሰኽ ኣለዎ من تهلاون دحنة نزب تقراي كلهم أكلوا مقدعتهم زبز حم تقالتي أو اشتعدن وزعن بوسن ملكوعم كحكم 5 جبارم زحبرهم أو كوميشن حربية تقراي لعلواك إلام قرص بروجكتن متأخاب هفتن تقرا لا يرجع برهانم يخون دا أنبار حزون بركة زوالو وقعت تقالتهم قبل قالت حكم منام كرخبوا بزي مخالهم أبكبيد كان زان سقاين كم زركبوا أما لخيتهم مستي زلو جبوت كناتات نشتن كمتي زدل يخير لهم بالي كالن ين كم وفري اتي قدامي اجندا نصرح لزلنا وفري محكام غداتنا ايو ناي محكام غداتنا اوش تعدي عدي سابا زلو بركس ولا غدو ان تحكم الله بجبوت او ابوص عدو نسغاب هندنا خدو استحكمون زدحنن بركس زولو غدات الله بانصارتي زلونا غدات ابزي تزبهل يكون مخنياتو مستم تحكيمهم نولم زلنا نصاصر كلو مقصر وحدي زخون መንግስትን ጉድሳት ወገናትን ብዝገብርዎ ዘለዎም ኩሎም መድያዊ ሓገዝ ኣብ መሰል ተጠቃምነት ሓርበኛታት ትግራይ ውን ብፍሉይ ትኹረት ይስርሐሉ ከም ዘሎ ዝገለጹም ተጋዳላይ ይርጋም ካልኦት አካላት ውን ነቲ ሰናይ ተግባር ክስዕቡ ጸዊዖም أمداي محكم ودات كم زي كوينو أبتي ناي مسألة تتكامنت ناي حربياتنا دما بستفعلاليو أكلات منغستاوي زي منغستاوي بناي حزبي بدياسبوراتات ببز تخاله نتحجز يزلو زيوم صبوق لو تخمس يوم بتقالالاي نازل امنتي زلني قبرت صبوق ناي منغستي يخون زي منغستاو أكلات كبارا خطو بتعمندل بحفشا قن اتي زحزنا يأكد بو خابتي اكدنا خيوز أنا أم مسرحينا نركب ناي تقبار صراحة إنها تسرح يزلو أموداتام تقرأ يرجام كم زبالوام إتي كوميشن مستفلاليهم منقستاون زي منقستاون تكالات بمودات قدات تقالتين محكم عبيت سعرتات إنها قبري ركب زوالو خوينهم بحافش هادمام تتكامنت حروانياتات تقرأي أمر رقاقاتن كم أول قلقالو تحكم النام كرخوان مقبارن كل خفال حبرة السب أجامو كوفي يقبا إلهم في اللي أو فري محكم قداتنا أمامنا كل تقرأي وشتي عدي هلو أب دقي هلو ناي كل سبي كل متحبارن تغير له قداتنا كاب زلو قانساسغا خنا غفو نابرون بعلون كدغمو سدرون كمرحو ناي مغبار ناي كل تغروا ايمو ازي شلل زي بحالو ايو بدنبي بتخرت كري الله كل تغرواي اب زوريا زي كاسل يخصوع دلي كومشن حربنياتات مسحزبن منغستن ان تحبابره زغورو زلو ناي محكم كيدي بتعمي خبراتات عزخل صبو كيد مخانو يخغلص دلي ممحدار كتما مقالة أب أزيو أزقام كنتات خوينو حتى منبر سالسي زور استودوا محبراتن كالوتن مملاس أبرتيو يسارح خمزلو حلا في بيت صحباتات تقامان محداران مريت كتما مقالة أيتو زارو تولد برهان قليصهم توم حلافي نازيز قلصو من محدار كتما مقالة أربعة محبرات توديو منبري مريت كوهم من حتتو نصنحو 9 ممهران نحن حرام حدميتن 4 كاري مريتن معدال سنة سرعة عج عموطة أفضل سالة اللوانيوم تسفايس قابو توسخ لو
ممحدار كتما مغلا أب 4 محبرات توديهم منبر مريت كوها من حتتون صنحو 9 مهران مريت المعدال سنة سرعات عطام وصا الساليتم حلفي بيت صحفة تقامان محدران مريت كتما مغلا أي تزورو تولد برهان كم زبلوهم زوم مهران كاب 2009 عام تمرت جميرم توديهم حتتاتم كقرو كم صنحون قدم إلو زنبرا السرارحة تحت بيرو تمرتن زركم مهران طرح منبر عباي تعدل سلا زنبرن مدحري دما تعدلان سدرا سوات قدامنت مها بيسرح بمصنحون حتى من انه حزب الاوان كي تملس كم صنحو محبار اتم 4 محبرات توديهم حتتاتم كقرو صنحو 9 مهران محدار كتما مغله نحد حدم 140 كاري مريت كوهاو بموسان حتى تقامنتهم كملس بمغبار بقصالنت دما حتى منبر سلساي زور سودا محبراتن كالوتن نمملاس تطناخيرو كم زغصل غليصم قرم زوم ممهران اب اندستريال اكستنشن بالغالت دغاف زهويا خلص حسابهم بتغبارون نتي نايدا انت استراتيجينا تغباراونت زيغاتا كنمع فطرو بخله تحساسبا بتاوت تحزو ممهرانيا سلازي نايزيوم حتى ملاس نايت زيغا ايكونومي عقم معباي بخلتن بتحساسبا نملوا رويتورال لو توهيلي زمن منقص بزو سنه مسرات ممهران رخو زغبهم ربحه منبر خوها ملو توهل توسين لم كاب 2009 جميرم سودو 4 محبراتيا بوزحي 9 ممهران زحزاي برقص تغوتيتي بندمات ختما بزح تصعنا له بزح مسال كفتر لزغبو زي قالو خنبرنا يزم ممران حتى نوح غزينا تكوت تمزيو نقالل كام خادون غبو سلازخانه مسلمون سلازخانه كنفتح لملنا توهيلو منغو ري تغيرلو سلازي لما انتي حጫ كوصو تغيرلو بقصالنت قصيلم زلو ناي مريت اغلغل سرحتو تطنخير قصيل ملسنا لنا تم تملسلم كم زلو هينو زي تملسلم بركز ول زيغاتات كم زلو نفلطينا بحد غزي زفصمه يخونن خنبر غنزب داليها مديبكا بجت يسكات كايغبن نصا زخنا مريت داليها درجه بدرجه نسرح الخير عبتي سنة سرعات عطا موصات رخيبا ملختي زحلف حلافيت بيت صحفة زفر قطوة كتمام بغلة ويزرو للتفسها بوغنن دققتين أشتين نقدت كالات المعباي حطو من باري تملسلو زيغان تهلم لعلا بركتو كم زهلو أمنة مخانب بمقلاز كم بيت صحفة دماد لا يزبلد قاف كم زقبر الرقاقيسن سخاتكم ون ممران سلازخونكم بفلاي نتناي دققتين أشتين نقدت كالات نازل على درجة توصحو تمدوكم ممران لا سرحكم تركو سلازخونكم ياو نايخاتكم تقم دما فتح علو زبل كم تخالي محبرسب زلون ناي وعلو ممبرحتات تداليو كما خم زولو قدميهم زحات زوسدلو نايخاتكم اغاطام تخونتات ون فطيرو امونغو ون تناي ودادبا ناي علو بيرو اندستري اندستريال اكسنشن تحت حتق سلا زنورو ياو زي يغبع غزي توسيدو صقمات زحتن قالات يومنا عاوزي موصحكم بطعم دستنيا ايه ولقيون كم سيكتر ون هاي يوم حتى مليسنا نساتم ون توم تمليسنا محبرسب قلقال زحاشه بقعات زلو نقبر لنا العين عتيناينا دا انتنا تدقفنا عي نغير سلا زخونه هاوزي تدقسنا نتمحبرسب قلنا احنا قلقل بطعل لجن تخم لاعس بدا طعم دستنياتاتنا 5 هكتار قول حجاز وصلهم مهران بقدهم من محدار كتما مغلب ترغاغام كالعلو وصن حتى من برغزا بونا تردم صقمم بمفتحو نادان مسغنان كم زلوم دحر مغلاص بتي زحازو ميان حزبوم نمغلغال ونا كم زفطرلهم غليصم لو معنتي كلي بزح ناي اكسترنال انترنال جاناتات ناي تكبا صواي كوينا كلتي ناي سدراسو حربኛ ناس تفلالي صقمات تصاويرو مريتون نزي او قمه اتيو تنورنا نوح غيزي مغوتات او قمه اتيو لما انتي فتحلنا بوكيت ارياتات يلو لانا كم انت نريون بقى بزلن حبم يلو موسانو ግን በጣም ይደስልና حلو زي قدس ያው መስና ልጎርና የጻሪ ከድካ መልሲ መርካብ ግን በጣም ደስ ይላል ድራሱ ወንዋላ ተዋህዩ ሆን ተረፈውን እዩ አርበኛታት ነው እዮም መናሰዩን አውዝ መንጎዚ ማህብና ግን ደሰኛታት ይናቱ ብዙሕ ተንከራቲትና ኢና ንሕናውን እናት ዕድል ሲመርካብናስ በጣም ደሰኛ ስለዚህ ተዋህዩና የለና ኦሬዲ ጠንካራ ገይሩ ብትልነረና ስራሕ ተዓጻጽፍና ንክንሰርሕ ጠንከር ማህበረሰብና ንክንገልግል ይልገብረና كفليت ماي برجت علن أبان كان مخفار مجمرو سنة يكون تخنة أبا من جوزقات ومحلاف زلاف أتقامي خننا له قبله قالنا برتي كتمام على قليصهم كما كتمام على أستاذ شعاشح عميل مهلاون إذا موجناته بسلسة ممارسات نخدقامو عدل كم استمتعت واللوم دما مكايدي سراحة بيت زحفة قلقالة ماين فساسن كتمام على دكتور أشنافيز أبرها حبيرم ميري دومس توسخ اللوا ግልጋሎት ሰማይን ፈሳስን ከተማ መቀለ ምስ ባንኪ ወጋገን በመትሕባር ሕብረተሰብ ተጠቃሚ ቴክኖሎጂን ክኸውን ተሐሳቢ በምግባር ክፍሊት ማይ በሞባይል ባንኪ ክጥቀሙን ካብ ዝሓሊፉ ናብቲ ባንኪ በመኻድ ክፍሊትን ክፍጸም ዝተገብረ ሰራርሓ ሰናይ እኳ እንተኾነ በሞባይል ኣብ ዝኽፈለሉ እዋን ግን ዝተፈላለዩ ጸገማት ከም ዘጋጥሞም ንጣብያና ርእይቶ ዝሃቦ ወገናት ገሊጾም ተረሓሳ ኢሉ ናይ ግልጋሎት ያው ኸይድና ኣብኡ ንኸፍል ነርና ቀድሚኡ ኸዚ ግን ኩሉ ወጋገን ቦኩ ዝሓዘ
زيل من يل السون زي ولا له هذي نورمال زنا اشت موبايل ون اي سرحني لومنا كل ده حد حيزو ولا يلن نيقطر سوي مص هاوله عباي موبايل زي ولو بزحيم برتا ما يلخود طعمت غوساقيلي يزلسو هزو هاي لا يجرز كير كان محجي بعلم كير كأخذ تقفل ورفعت حز في عرض هاي تقد هذا جن ببنك سلزونه دسيلنا جيزو يقطب له هذا كان عائلة جيزو عنده حرقات يقوله أسرحه كوعلي بقى بقى اللي يخفل قطعتي يقولي أجوز أهين بموبايل يخفل أو هبا قالوا مزمان جيزين قلبات حبرت سبن مقلال بديجيتال متقام ربحو لعل بمقانئو أتي أسرار حات كبراون كخون ز توسن زبلو مكايد سرح بيت صحفة قالوا ماين فساسن كتمام على دكتور أشنافي أبرها حبرت سب أدلاي كاب زيكون وطعن سفلالي تساقماتن نقد عنون كفليت ماي بموبايل بانكي متقام وسانن أقداسن كبلو حبيروم تقلقلينا نسوق يكون أنا وأنا كم صدق بوس نحنا نا كاستمر نا عمل كنكر ودنا زول ملقس حزنا سرحنا زي إحنا مالتي تناي بيمنت سرعات قدن كود عشوات كفلة تما يخفل نير نا شواتين جنفر بيتفتاتنا كده حرسب يخفل نير درجة إذا عرفينا ما يكفلت كخفلس درس مرسناي ترانسبورت أرو عرفي توز نير بدمر سعرفي يخفل نير مالتي صوزيني مقرأ توق صوصينا هم تكال مالتي زي ترحمنا يكونن جنزب كاش حزنا بتنجنفر بيتفتات خير كله نستفاد عليه حركات وني كلا وباري تكاش جوبا خاص كاتر كلها ليبا نخالي طلعت نصح أكل إكسبوزس لزجور كمالتي زي مسرت غيرنا أنا تناي تكنولوجي مرسا كهنا ومسرت كام سوكا جنبا دير غيرنا سوكا جن ترحبنا يكونن أمانغونا دراش بحال كم بريج كوني زجر حد تكال من الله كل قالت ماين فساسن كتمام على كفليت ماي بتكنولوجي نخون دحر موسانو زلو كيادون كتتل أتبيت صحفتن قبر ملس حبر السبن انتاي كم زمسلن كمي يكتاتلو مهلهم زحبو ملاش كم كتما مقالة عسات 17 عميل مهلو بمقلات إذا مقانات بسلسة ممارسات كتقامو عدل كم استمتشاتو لهم أبريهم حانتي بيست تبعال تاناي وقاقم بانك موبايل ابليكيشن وريدو بقى كفلي صخبرا اللي منقدم في تاريخ تاناي مجمرة زي يكل تقوينو كم كتما وقاقم بانك دعلي 3-4 برانش له سيزنا شوعات تجنفر بيت فات قدقات ما ينفاسن كتما مقالة كيدو كاوز خفل ناو 3-4 بانك كيدو يخفلي كاوزي بيان حالفناون ايجنت بانك نكتب بهالزنو ببلوكو وقاقم بانك زي درجوم نس وقاقم بانك ولا أسيروم نافتانا بيت فات قدقات ما ينفاسن كتما مقالة تعطولو منقدك فتر توعدو توكسو تم ايجنتون فقط توعدو بو زفر المنقدوني حزوزي كله عملنا تكنولوجي تقامي زي الجنجام كله عملنا ون سمارت زخون الموبايل قالوا لنا نأمن زي سلازي قاله زي سمارت فون زلو أو جزء خينو سرعة وزلهم قدتنا أي موبايل نكفلت موبايل تتعلم وخفلوا الزكاة منقدك في تاريخ كده هذا زي سمارت فون زي ولا قاعة بتنا وقاعد بانك خيدو خفلوا عدل لما تجينا لنا كابز حلفو بعد ما نزدف وقنا دما وكيلات بانك وقاعن ببي كبابيو النازرو كفلت زفت ملقنة نكلو كمستمجاتو بمكلات عب كيد اتستجمر سراح استوسنة حلف زلاف مهلاو زقلتو دكتور عشنافي نتوم تقاماتن مقراف بعتوب يسرحو مهلاوم أردئهم وحس سلام صتا خوينا نمحلاو حرت سبن أكلات صتا نتوارينا كنسرح يقبال كلو مستقبيانا صانحة زقبرو نبرتي كتمام مغلا حبيرهم فلايدما أب كتما مقالة زفتسمو قبانات بعينتهم مستفلين بعد كيز تدقفون سلازخانو حفر السب إيداتيو بعلو زدتوك حلو يقبا إلهم بينيام حيلاي توسخ اللهم حاجة حبرتسب السريح وخنبرن بسلاماتيو بسلام نخوصن قندي مسرتاو ነገር ጸጥታ ይዝበሉ ምስጣብያና ጻንሒት ዝገበሩ ነበርቲ ከተማ መቀለም ስለዝኾነ ድማ ጸጥታ ከባቢና ወሕስን ምግባር ሕብረተሰብን አካላት ጸጥታን ተዋዲድና ከንሰራሕ ይግባ ክብሉ ሓቢሮም ሽመይ መኮንን ተፈሪ ይባሃል ተገራላይ አረጋ አፍቲ ይዝባል ሕዚ ጸጥታ ሁነታት ንዓና ንተጋሩ ማለት መሰረታዊ ነገር ናይ ህይወትና ናይ ምንቅስቃስና ናይ መዓልታዊ ሁነታትና እዩ ስለዚ ኣብ ጸጥታ ሁነታት ሕዚ ሕብረተሰብ ንዚ ናይ ጸጥታ ሁነታት ባዕሉ ናይ ማሕበረሰብ ተሳትፎ እንድሕር ዘይገይሩ بين البوليس أكل زجورة نجاريلا. ياو سلا نايتتا كعيو صدتا دهزيلا سريحة تأتي تخيلن. صدتا بتعمي زاد اللي مالتي ياو زمتي ونيا ياو نايت بوليتيكا هاوي وينجن ياو ديتا يتوديونا خنسرع. بتوصحوني لو متوم نبرتيم كما كتماز فتصوم جبنات بعينتهم استفلين بعد كاسترقفون سلاز خانو وانا نتحرث سبعلو إيدواتيو جبن سقات جبن المقناصن استرجع خبابين مفتقرن كسر حلو يجبايلهم. حزي صدتا مالت ناي كله تساتفوي بواننت كعا ناي صدتا أكلات مخبرت قداي كون ناي محبرسة قداي مخنياتو محبرسة كم عرات عينه بزحيو محبرسة من دحرت
تساتفوا لحن تصتا وحسيا رينا يونينا بتكبر ما حبرسب زي ساتف لقعه انا تصتا خونتات كم يخمتوا نفلتاينا نتوم لياو توافيرم زلو واصلوا ناتنا مسعدكم تلفزيون مسريقهم اتك زلوهم يم زلو هذه او تلقلتنا رس بقى ردي نازيجن منغستنا حيزنا بعنا تودينا نايتم لياو ناي مطفى سرح كنسرح لنا يزل ابا موداتا او حدا زبصح جبن ابت حدا كفصام سلازخل قدمي جبن فصامو كاب تحتيك حساب لعلي تناويبنا صتا خوابينا وحسن مغبار بودابا يخون بولق تاساسيرنا كنسرح يغبا كبلو غليصم حزي لو ما انت لحدا ناقال خلي نقول خالي زر سلازخونه واحس كتغبرو تخونكا صتا بناي حبرت سب زي تحلله صعر يكون زغبو سلازي اوزي كمنا صتا اكلات بلعلي كمنا صتا اكلات حجين كهورو كمنا صتا اكلات بلعلي جن ابناي صتا سرحتي وحسن مغبار حبرت سب عبي تراخم زلو ترديو اتوم ناي صتا قند طنق زخون زلو صغمات نزيኦም بخمي منገድ خوغد كم زلو ودابه توديو زي دما ግዴታ እዩ ሕብረተሰብ ወይ ተለ ሓደውን كيدغا ناي مردع كل اللو تصلتنا بخمزي مخنيات ودينا انت سريحنا اب قطنا توديو هاتي سريحا ايو اب سرحنا كنوعل لنا اذن ሚኒስተር ጉዳያት ወፃኢ ኢራን ኣብ ቴህራን መስል ፓኪስታን በመርኻብ ምስ ኣሜሪካ ትካይድ ዘሎ ኩናት ንመቆራጽ ኣብ ዝዓለመ ውጥነ ሰላም ከም ዝተዘራረበ መንግስታዊ ማዕኸናት ዜና እቲ ሃገር ሓቢረን ኣሜሪካ ምስ ሂዝቦላ ብዝተኣሳሰር ምኽንያት ኣብ ሊባኖስ ንዝርከቡ ኣምባሳደር ኢራን ሓዊሱ ኣብ ልዕሊ 9 ሰባት እገዳ ከም ዘነበረት ኣፍሊጣ ናይ ዝብልን ካልኦትን ዜናታት ወፃኢ ድማ መሳርሕትና ብርሃን ወልዳይ ከም ሰበ ካርባዩ የመስገን ዜናታት ወፃኢ ዝዕለት ሒዛ ቀሪባ ለኹ ናብቲ ፈለማይ ሓበሬታ ድማ ከስግረኩም ሚኒስተር ጉዳያት ወፃኢ ኢራን ኣብ ተህራን መስል ፓኪስታን በመረኻብ ምስ ኣሜሪካ ዝካየድ ዘሎ ኩናት ንመቆራጽ ኣብ ዝዓለመ ውጥን ሰላም ከም ዝተዘራረቡ መንግስታዊ ማዕከናት ዜና ሓቢረን ተህራንን ዋሽንግተንን ኣብ መጻወ ሄርሞዝን ኣዝዩ ዝሃብተ ዕቋር ዩራኒየምን ኣብ ስምምዕ ከበጽሓ ከም ዘይከኣላነ ሚኒስተር ውሽጣዊ ጉዳያት ፓኪስታን ሰይድ ሞሽን ኣቅቢ ንተወሳኺ ዝረረበ ናብ ተህራን ከም ዝኣተወ ማዕከን ዜናታት ጸብጺቦም ሚኒስተር ጉዳያት ወፃኢ ኣሜሪካ ማርኮ ሩቢዮ ብዛዕባ ዝረረብ ጽቡቕ ምልክታት ከም ዘሎ እኳ እንተገለጸ ተህራን ግን ኣብ መጻብ ሄርሞዝ ቀረጽ ከም ዘይትገበር ገሊጻ ኣላ ሩቢዮ ኣብቲ ዝረረብ ገለ ምዕባለታት ጽቡቕ ምልክታት ከም ዘሎ ብምግላጽ ኣዝየ ተስፋ ክገብር ኣይደልን ኣብ ዝቕጽል ሕድት መዓልትታት እንታይ ከም ዝኸውን ክንርኢና ድማ ኢሎም ሓደ ላዕለዋይ በዓል ስልጣን ኢራን ንሮይተርስ ኣብ ዝሃቦ ሓበሬታ ክስካብ ሕዚ ኣብ ስምምዕ እንተዘይተበጽሐ ፍልልያት ግና እናጸበቡ ይኸዱ ከም ዘለዉ ሓቢሩ ኣሜሪካ ምስ ሂዝቦላ ብዝተኣሳሰር ምኽንያት ኣብ ሊባኖስ ንዝርከቡ ኣምባሳደር ኢራን ሓዊሱ ኣብ ልዕሊ 9 ሰባት እገዳ ከም ዘነበረት ኣፍሊጣ ኣሜሪካ ኣብ ሊባኖስ ንዝርከቡ ኣምባሳደር ኢራን ሓዊሱ ምስ ሂዝቦላ ርክባሎም ኣብ ዝተባሃሉ 9 ሰባት ማዕቐብ ዘነበረት ኮይና እቶም ውልቀ ሰባት ሂዝቦላ ዕጥቁ ከይፈትሕ ብምግባር ኣብ ማእኸላይ ምብራቕ ንሰላም ዕንቅፋት ኮይኖም ኣለዉ ብዝብል ምኽንያት ከም ዝኾነ ተገሊጹ ሂዝቦላ ካብ ኢራን ናይ ዕጥቅን ስንቅን ደገፍ ዝረክብ ኮይኑ ምንቅስቃሳት ዝጀመረ ካብ መጀመርታ 1980ታት ዓመተ ፈረንጂ ጀሚሮ እንትኸውን ኣብ ልዕሊ ሃገራት ወሽመጥ ዓረብ ብዝገበሮ ምንቅስቃስ ግብረ ራዕዳዊ ጉጅለ ብምባል ኣሜሪካን ስዑድ ዓረብን ከም ዝፈረጅኦ ዝፍለጥ ኮይኑ እስራኤልን ሊባኖስን ኣብ ዝሓለፈ ሰሙን ኣብ መንጎን ዝተበጽሐ ስምምዕ ምቁራጽ ተኽሲ ን45 መዓልትታት ንምንዋሕ ተስማዕሚዕን ኣብ ዝተባሃላሉ ሕዚ እውን እስራኤል ኣብ ደቡብ ሊባኖስ ኣብ ዝርከቡ ወተሃደራዊ ትካላት ሂዝቦላ እተካይዶ ዘላ ደብዳብ ኮነ ሂዝቦላ ናብ ዒላማታት እስራኤል ዝትኩሶም ሮኬታትን ድሮናትን ከም ዘየቋረጸ ብምሕባር ውሕስትን ናጻን ዝኾነት ሊባኖስ ንኽትህሉ ሂዝቦላ ሙሉእ ብምሉእ ዕጥቁ ክፈትሕን መንግስቲ ሊባኖስ ኣብ መላእ ሃገር ኣብ ጉዳይ ጸጥታ በይናዊ ስልጣን ክህልዎ ምግባርን የድሊ ክብሉ ሰበስልጣናት ኣሜሪካ ከም ዝገለጹ ቢቢሲ ዘብጺቡ ኣሜሪካ ንዩክሬን 1.8 ሚልዮን ዶላር ወታደራዊ መሳርሒታት ክትሸይጥ ምዃና ኣፍሊጣ ኣላ ኣሜሪካ ንዩክሬን ስርዓተ ምክልኻል ኣየር ንምጥንኻርን ተዛመድቲ ደገፋት መሳርሒታትን ብ1.8 ሚልዮን ዶላር ንምሻጥ ከም ዘጽደቐት ኣፍሊጣ ኣላ ሚኒስተር ጉዳያት ወፃኢ ኣሜሪካ ከም ዝበሎ መሸጣ ወታደራዊ ናውቲ ንናይ HAWK ዝተባሃለ ስርዓተ ምክልኻል ኣየር ዩክሬን ዝድግፍ ምዃኑ ገሊጹ ኣሎ እቲ ስምምዕ ንጽገና መለዋወጢ ናውቲ ከምኡ'ውን ምህንድስናን ሎጂስቲክን ዝኣመሰሉ ደገፋት قلل كم زخنن از اسم معزي عقم مكلخال أير يوكرين نمحيال زهلوا قد عزوز مخانو كي بوست سابسيبو
ማርኮ ሩቢዮ ኩባ ንኣሜሪካ ስጋኣት እያ ክብሉ ከለቡ ሃባና ብወገና እቶም ሚኒስተር ይሕሰቡ ኣለዉ ክትብል ከም ዝኸሰሰት ተሓቢሩ ኩባ ንኣሜሪካ ናይ ብሄራዊ ድሕንነት ስጋኣት እያ ሰላማዊ ስምምዕነት ናይ ምብፃሕ ዕድል እውን ልዕሊ ኣይኮነን ክብሉ ናይ ኣሜሪካ ወፃኢ ጉዳያት ሚኒስተር ማርኮ ሩቢዮ ዝገለጹ እንትኾኑ እቶም ሚኒስተር ነዚ ርእቶ ዝሃቡ ቅድሚ 30 ዓመት ኣብ መንጎ ኩባን ፍሎሪዳን ተወቂዐን ካብ ዝወደቐ ክልተ ነፈርቲ ዝተኣሳሰረ እንትኸውን ኣሜሪካ ኣብ ልዕሊ እቲ ናይ ቀደም መራሒ ኩባ ራውል ካስትሮ ዜጋታት ኣሜሪካ ንምቕታል ካልኦት ገበናትን ዝሓዘ ክስ ከም ዝመስረተት ተገሊጸሎም ራብዮ ድሌት ዋሽንግተን ዲፕሎማስያዊ ፍታሕ ምዃኑ እኳ እንተገለጹ ፕሬዚደንት ዶናልድ ትራምፕ ግና ሃገሮም ካብ ዝኾነ ይኹን ሓደጋ ናይ ምክልኻል መሰልን ግዴታን ከም ዘለዎም ተዛሪቦም ኣሎም ብወገን ወፃኢ ጉዳያት ሚኒስተር ኩባ ብሩኖ ሮድሪጌዝ ንሩቢዮ ሓሳብ ክብሉ ብምውንጃል ሃገሮም ንኣሜሪካ ስጋኣት ኮይና ከም ዝትፈለጥ ገሊጾም እቶም ሚኒስተር ወሲኮም ራብዮ ወታደራዊ መጥቃዕትን ምንቅቃሕ ይፍክሩ ከም ዘለዉ ብምንቃፍ መንግስቲ ኣሜሪካ ብዘይርህራሄን ብስልታዊ መንገድን ሃገሮም የጥቅዕ ከም ዘሎ ዝገለጹ ኮይኖም ኣሜሪካ ኣብ ልዕሊ እቲ ሃገር እገዳታት ተንብር ከም ዘላን ኣብ ዝሓለፈ ወርሒ ድማ ናብ ኩባ ነዳዲ ከይኣትዉ ብምዕጋታ ብሰንኪ እዚ እውን ናይ ኤሌክትሪክ ሓይሊ ምቁራፅን ሕፅረት ምግብን ከም ዝተፈጠረን ትራምፕ ኣብ ኦቫል ኦፊስ ንጋዜጠኛታት ኣብ ዝሃብዎ መግለፂ ኩባ ዝወደቐት ሃገር ምዃናን ምምሕዳሮም ድማ ኣብ ሰብኣውነት ዝተመስረተ ሓገዝ ንምሃብ ይፅዕሩ ከም ዘለዉ ገሊፆም ክብል ቢቢሲ ጸብፂቡ ባንክ ዓለም ኣብ ኣፍሪካ ንዝረአ ዘሎ በዝሒ ህዝቢ ንመናእሰይ ዕድል ስራሕ ንምፍጣር 23 ቢልዮን ዶላር ወፃእ ገይሩ ቻይና ኣብ ግብፂ ናይ መጀመርታ ካርቦን ኣልቦ ማእኸል ዓለባ ኣብ ማእኸላይ ምብራቕ ምህናፅ 2 ቢልዮን ዶላር በጀት ኣዝሪቓ ናይ ዝብልን ካልኦትን ዜናታት ቢዝነስ ድማ መሳርሕትና ገብረዋህድ ዳንኤል ከም ዝስዕብ ካርቦ እዩ سلام ጥዕና ሃበለይ ክብራተ ሰማዕቲ ጸውጻዋት ቢዝነስ ሒዘልኩም ቀሪበ ኣለኹ ንኽትከታተሉኒ ብኽብሩ ዕድም ባንኪ ዓለም ኣብ ኣፍሪካ ንዝረአ ዘሎ በዝሒ ህዝብን መናእሰይ ስራሕ ዕድል ንምፍጣርን 23 ቢልዮን ዶላር በጀት ኣጽዲቑ ጉጅለ ባንኪ ዓለም ኣብ ዝቕጽለ 4 ዓመታት ንኣፍሪካ ስታት 23 ቢልዮን ዶላር ናይ መጀመርያ ሃፍቲ ንምብጃት መደብ ከም ዘለዎ ፍሊጡ እዚ ድማ ሓደ ካብቲ ክሳብ ሕዚ ኣብ ኣህጉርና ሰፍሕ ዝኸይድ ዘሎ ክፍተት ትሕቲ ቅርጽን ቅልውላዊ ሸቕለት ስእነት ስራሕ መናእሰያትን ሕፅረት ሰዓትን ንምምካት ሓደ ካብቲ ዝዓበየ ዕላማ ዘለዎ ጻዕርታት ትካል ክኸውን ከም ዝኽእል ኣፍሊጡ ኣብ ዝሓለፉ መዓልታት ዝተገልጸ ብብዙሕ ቢልዮናት ዝቑጸር ተበግሶ ብመንገዲ ተሓድሽ ዝተፈጠነ ወሓሰ ፕላትፎርም ናይቲ ባንኪ ዝድርኽ ምዃኑ ተገሊጹ እዚ ኣግባብ እዚ ንውልቀ ሰብ ሃብትን ብዙሓት ዓለማውያን ፋይናንሳትን ክሳብ ኣዝዩ ሓደገኛ ዝቆፅሩ ዓውድታት ንምስፋሕ ዝተዳለወ ፋይናንሳዊ ሓደጋ ምክፋል ዝዓለመ ምዃኑ ተገሊጹ ኣብ ማእኸል ናይቲ ስትራቴጂ እቲ ትካል ኣብ ሰፊሕ ስራሕ ከስዕቡ ዝኽእሉ ኢንዱስትርያዊ ፍርታት ምኽፋት ጻዕርታት ኣብ ዝሕይለሉ ዘሎ እዋን እዩ ኣብ 2030 ዓመታዊ ወሓሰ ባንኪ ዓለም ኣብ ኣፍሪካ ካብ ዕፅፊ ንላዕሊ ናብ 6.4 ቢልዮን ዶላር ንምሃብ ዝዓለመ ውጥን ኣቐሚጦሎም ኣፍሪካ ኣብ ዝቕጽሉ 10 ዓመታት ሓደ ካብቶም ዝቐልጠፉ ምስፍሕፋሕ በዚ ህዝቢ ዓለም ክትዕዘብ ትጽቢት ይግበር ባንኪ ዓለም ድማ ኣብ ውሽጡ ዝቕጽሉ 30 ዓመታት ኣብ ዕድመ ስራሕ ዝበጽሐ በዚ ህዝቢ እታ ሃገር ብኣስታት 740 ሚልዮን ሰባት ክውስኽ ምዃኑ ይግመት ኣብ ዓመት ክሳብ 12 ሚልዮን መናእሰያት ኣፍሪካውያን እውን ናብ ዕዳጋ ስራሕ ክኣትዉ ትጽቢት ይግበር እዚ ድማ ኣብ ልዕሊ ተን ድሮ ምስ ሸቕለት ኣልወነትን ድኹመት ትሕተ ቅርጽን ምስ ዝሓል ቁጠባዊ ዕብየትን ዝቃለሳ ዘለዋ መንግስታት ሰቕጢ ከም ዝሕይል ክብል ኣፍሪካን ቢዝነስ ኢንሳይደር ጸብጺቡ ቻይና ኣብ ግብጽ ናይ መጀመርታ ካርቦን ኣልቦ ማእኸል ዓለባ ማእኸላይ ምብራቕ ንምህናጽ 2 ቢልዮን ዶላር በጀት ኣጽዲቓ ቻይና ኣብ ግብጽ ፈላማይ ብሙሉእ ዝተዋሃደት ካርቦን ገለልተኛ ዓለባ ኢንዱስትርያዊት ከተማ ክትከውን ትኽእል ከተማ ብምዕባል ኣብ ኣፍሪካ ማእኸላይ ምብራቕን ዘለዋ 10 ኢንዱስትሪ ክትዕሙቕ ትሸባሸብ ከም ዘላ ተገሊጹ እዚ ፕሮጀክት እዚ ክሳብ 2 ቢልዮን ዶላር ወፍሪ ክስሕብን 10 ሽሓት ስራሕ ክፈጥርን ትጽቢት ይግበር እዚ ብቻይና ኢንተርፕራይዝ ክላውድ ቻይና ዝምራሕ እማመ ልምዓት ንግብጽ ኣብ ኣፍሪካን ኣውሮፓን ማእኸላይ ምብራቕን ዘራኽብ ዓብይ ማእኸል ምፍራይ ሰደድን ዓለባ ክቕይር ትጽቢት ከም ዝግበር ምስ ሚኒስተር ኢንቨስትመንት ንግዲ ወፃኢ ግብጽ መሐመድ ፋሪድ ኣብ ዝተኻየደ ኣኼባ ዝቐረበ ዝርዝር ሓበሬታ የመላኽት 4.5 ሚልዮን ትርብዒተ ሜትሮ ስፍሓት እቲ ኢንዱስትርያዊት ከተማ ኣብ ውሽጢ ኣስታት 4 ዓመታት ብክልተ ምዕራፋት ክትትግብር ምዃና ገሊጻ ሰበስልጣን ግብጽ እቲ ፕሮጀክት ጎናጎኒ ካልኦት 60,000 ዘይቀጥታዊ ስራሕ ዕድላት ኣብ መላእ ሎጂስቲክ ኣገልግሎትን ቀረብ ሰንሰለታት ካብ 50,000 ክሳብ 80,000 ቀጥታዊ ስራሕ ከስዕብ ከም ዝኽእል ይግምቱ እቲ ቀዳማይ ምዕራፍ 2 ቢልዮን ትርብዒተ ሜትር ዝሽፍን ኮይኑ ከባቢ ዘላቂ ኢንዱስትርያዊ ትካላት ዘተኮረ ኮይኑ ካብ 30 ክሳብ 50 ኣፍረይቲ ዓለባ ንምስሓብ ዝዓለመ ምዃኑ ተገሊጹ ትልምታት ብተወሳኺ ኣብያተ ትምህርትን ቴክኒክን ሞያን ስልጠናታትን ማእኸለ ሎጂስቲክን ንሰፊሕ ኢንዱስትርያዊ ምህርቲ ንምድንፋዕ ዝተዳለወ ንግዳዊ ትሕተ ቅርጽን የጠቓልል ክብል ኣፍሪካ ቢዝነስ ኢንሳይደር ጸብጺቡ
شرفي بنك نقد إثيوبيا تنردم حدا دولار أمريكا ب154 برن 17 سنتيم تعديقو ب157 برن 25 سنتيم كشيت أو على له حدا باوند سترلين ب307 برن 44 سنتيم تعديقو ب311 برن 59 سنتيم كشيت أو على له حدا يرو ب180 برن 84 سنتيم تعديقو ب184 برن 46 سنتيم كشيت أو على له حدا سويز فرانك ب169 برن 15 سنتيم تعديقو ب300 بر كشيت أو على له حدا كويت دينار ب502 برن 6 سنتيم تعديقو ب512 برن 65 سنتيم كشيت أو على له حدا سعود ريال ب41 بر تعديقو ب41 برن 9 سنتيم كشيت أو على له واقع ورك انت نردما بعد 24 كارات ورقي ب 22 شحن 957 برن 54 سنتيم كشيت او عللهم بعد 21 كارات ورقي ب 20 شحن 87 برن 84 سنتيم كشيت او عللهم بعد 18 كارات ورقي ب 17 شحن 218 برن 15 سنتيم كشيت او عللهم بعد 14 كارات ورقي ب 13 شحن 391 برن 89 سنتيم كشيت او عللهم باركس كورات سمعتنا صبصات بيزنس نزم كتكاتل ومصنحكم مسنيرهم سلام كبرات سمعتنا اب مودة هدما صبصات سبورت وش تعدد وزاندما مسارتنا في المنكدو كمز السعب كقربو يوم يقن لي على تاو سبورت ساو حبريتا وش تعدن وصان حيزلكم قريب لخو نقتكاتول بهورنا عدنكم حبيركم تصنح فيلمون كيدي بنا وش تعد حبريتا كجمر غانتا مدرغنت شرا معرته فلاليا مبر 33 سومن قطمات سي في بريمير ليج ايثيوبيا قصيلو تمال 5 ساعات 10 تقلته اب ستاديوم اداما ساينس تكنولوجي يونيفرسيتي مسنغلي ارسس تراخبت مدرغنت شرا بزي منم شتو بادن بادو تفلاليا مدرغنت شرا معرم فليا سيعو ب 37.17 درجه تقمط نغلي ارس دما ب 52 يابصار سا درجه تركب قصال مبر 34 سومن قطما دما مساديا وسانا كتراخبيا نزخر نفسي هر تخلا قرقس نبرم ود نبرم مساي سنبت 16 قنبت 2018 عام تمرت اب كتما عدغرات وددر بشكليتا كم زكاد تغليصو نتي زكاد وددر ملكيتهم ابارات كوميتي وددر تمال حمص اب كتما مقلاب زهبو غازيطاو مغلصي نزخر نفسي هر تخلا قرقس نبرم ود نبرم مساي سنبت 16 قنبت 2018 عام تمرت اب كتما عدغرات زكاد وددر ماونتين وخل مدلاو كم زغبرو غليصهم ابتي غازيطاو مغلص استرخبه نبار تورداراي بشكليتان ابال كوميتي بشكليتا وددرن على مريم غبرو علامات وددر نفسير تخلى قرقس نبرم ودي نبرم اب معباله بشكليتا تግራይን ከተማ عدغرات نزغبر وبركቶ ክብሪን ማሃበን ቡልጻት ወረደርት ብሽክሌታን ምፍራይንኮም ዝኾነ ሓቢሩ ካብዚ ብተወሳኺ ነበር ተወዳዳራይ ብሽክሌታን አባል ኮሚቴ ብሽክሌታ ውድድርን አማረ ድራር አብዛሃው ሐሳብ ነዝኽሪ ወድ ነብሮም መጻ ሰንበት አብ ከተማ عدغرات ሳልሳይ ጊዜ ዝካየድ ውድድር ከውድድር ጽርግያ ብተወሳኺ ሕዝን ፈለማዋን ዝተፈለየ አብ ኮብልስተን ውድድር ብሽክሌታ ማውንቴን ከም ዝካየድን ኣብቲ ውድድር ንዝዕወት ተወዳዳሪት ብሽክሌታውን ሽልማት ከም ዝተዳለወ ሓቢሩ እዩ ኣብቲ ዕለት ዝተረኸበ ውላድ ነብሲር ተኽለገርግስ ነብሮም ሙዕዝ ተኽለገርግስ በወገኑ ንኸብሪ ወላዲናት ውድድር ዘሰናዶ አካላት ዝለዓለ ኽብረለና ኽብል ገሊጹ በኮሚቴ ብሽክሌታ ከተማ عدغراتን ነባራት ተወዳደርቲ ብሽክሌታ ከተማ عدغراتን ኣብ 2016 ዓመተ ምህረት ሓዲሉ ዝጀመረ ንዝኽሪ ነብሲር ተኽለገርግስ ነብሮም ወድ ነብሮም ዝካየድ ውድድር ብሽክሌታ ሕዚን ሳልሳይ ጊዜ መጻኢ ሰንበት ጋንሳትን ወረዳትን ትግራይ ሳተፋሉ ኣብ ከተማ عدغرات ብድሙቕ ኩነታት ክካየዱ ኣብቲ ዕለት ድማ ማውንቴን ክልቲኡ ጾታ ውድድር ነባራት ተወዳደርትን ህፃናትን ክካየዱ ናምናይ ወጻ ሓበሬታን ተሰግር ድማ አልናስርን ሮናልዶን ሻምፒዮን ኮይኖም ትማለም ሸት በፈጸምቶ ኣብ ዝረኸበ ሳውዲ ፕሮ ሊግ መወዳታ ሰሙን ጾታ አንጻር ዳማክ ዘካየደት መሪሕት ሊግ አልናስር 4-1 ብዝኾነ ውጽኢት ተዓዊታ ብ86 ነጥብ ሻምፒዮን ሳውዲ ፕሮ ሊግ ኮይና ሻምፒዮንስ አልናስር ዘረጋገጻ ሽቶታት ድማ ክርስቲያኖ ሮናልዶ 2 ሳዲዮ ማኔን ኪንግስሌይ ኮማንን ሓንትን ተመዝግቦ ካሙራድ ዘይድ ሓነት ሸት ዳማክ ሞርላዩ ሴላ አመዝጊቦ ዋይ ድሕሪ 7 ዓመታት ሻምፒዮን ስዑድ ዓረብ ዝኾነ አልናስር ኣብ ታሪኻ ድማ 10 ጊዜ ተዓዋቲ ጽዋዕ ሳውዲ ፕሮ ሊግ ኮይናል ኣብ 2022 ኣብ ታጋንታ ዝተጸንበረ ክርስቲያኖ ሮናልዶ ድሕሪ 4 ዓመታት ምስ ታጋንታ ብምዃን ሻምፒዮን ኮይኑ እዩ
بريمير ليج انجليز 2025-26 عامة سبورت مساء سنبت ناي مودات تصوتا بمكياد كزازم ارسنال شامبيون اذا عامة سخونة له بريمير ليج انجليز 2025-26 سنبت بزكايد صوتا كزازم ويست هام ليدز يونايتد ساندرلاند مس تشيلسي توتنهام مس ايفرتون مانشستر سيتي مس استون فيلا نوتنغهام فورست مس بورنماوث ليفربول مس برينتفورد فولهام مس نيوكاسل كريستال بالاس مس ارسنال بيرنلي مس وولفز برايتون مس مانشستر يونايتد مشات ساعة 10 بمكياد كزازم موداتا سومن قطمات لا سبين قدام سنبتن بمكياد ودر عامتهم كزازمو يوم ابل 38 سومن بصيح زلو قطمات لا سبين ابيل كلاسيكو ديربي صوتا بارسلونا شامبيونز غبرن تخون موداتا سومن قطماتو قصيلو على قدام ديبورتيفو الافيس مس ريال فايكانو ريال بيتس مس ليفانتي سيلتا مس سيفيلا اسبانيول مس ريال سوسيداد غيتافي مس اوساسونا مالوركا مس ريال اوفيدو ريال مدريد مس اتلتيكو جيرونا مس إلتشي فالنسيا مس بارسلونا مشات ساعه 4 على سنبت دما فيلاريال مس اتلتيكو مدريد مشات ساعه 4 بمكياد 2025-26 لا ليغا سبين بعلي كزازوم يوم باركس نلوم زنورنا سبورتس او حوريتا زي مسلو سلامكتسالكم كلب يمسكن سلام كبرات سمعتنا زينا مزيد ازعلت قدم مزامنا قند هرست زينا كنزخ اخركم ما انت هلاوان دحنة حزب تقراي كبلو اكلاو مقدات زبصحوم تقادلت المحكم بفري تخرت يسرح ملاو كوميشن حربينيات تقراي افليطو ممحدار كتما مغلن ابا ازيوات قام خنوتات كينو حتى من بري سالساي زور استودوا محبراتن كالوتن مملاس اورتي يسرح كم زلو حلافي بيت صحفه طامان محدران مريت كتما مغلن اي تزرو تولد برهان غليصون كفلت ماي بديجيتالن اب بانكن مخفال مجمارو سناي كوان تخونه اب منغوزا قادم حلاف زلاف هاصقامي خوننا لو كبلو قلنا بارتي كتما مقله غليصوم منستر قديات وصايرنا اب تهران مسلو اخ باكستان بمرخاب مس امريكا زكيد زلو كينات مقرات ابزع علموطن سلام كم زلربه منغستاو معخنات زينا تهجر حابيرن كبرات سمعتنا الساعه تسدالو زيناتات مزيات نزي مسلميرم مس زيناتات مزيات زعلات بينيوم هايلاي كيدان غرماي بمراي تكنيك لولا ورانا حبيبناكم صنحنا انا مكتلكمنا مسجنا مسز طرفم دلوات فنوا 104 نكبر 4 ريدي فمولا سنه يغزخنا لكم نتمنى السلام زينا مزيهت زينا مزيهت زينا مزيهت زينا مزيهت